بونجور تو الموند. اليوم غادي نشوفو كيفاش نرتبو الرغبات ديالنا في لاباج توجيهي بوان ام ا لكل من المدارس ديال لو ان سي جي، لينسا، لو اس تي، اف اس تي، انسام و انساد. اول حاجه غادي نديروها من بعد ما كرينا الكونت ديالنا وصلنا واحد الكود في اوتلوك ولا مسار. اول حاجه غنديروها غنجيو غنحطو الكود ديالنا في هاد الخانه هادي. من بعد ما درنا هاد الكود غنجيو غنكليكيو هنا. ابخي كتخرج لنا واحد شي صور بحكا غادي نختاروا منهم الصور اللي مكتوبين في هاد البلاصه هادي. عندنا هنايا ممرات للمشاة، غنكليكيو على هاد الممرات هادو اللي هما هادو 3 صافي. وغنديروا تحقق. كليكو على تسجيل الدخول ومن بعد كيدخلونا ديريكتومون هاد لاباج هادي. هاد لاباج كنتلاقاو مجموعه من الرغبات. انا ديجا كرييت هاد لاباج هادي ديالي. من بعد اول حاجه كنديروا المؤسسه، مثلا نديروا متخصصه في التجاره والتسيير. المدينه، انا بقاو ليا هاد المدن هادو ديجا دخلت انايا، مثلا دخلت اكادير بحكم انني كنسكن في اكادير. فدرت هنا عندي اول اختيار كنختار اكادير اكادير اكادير، يعني البلاصه اللي قريبه ليا. اختاريت تكنيسيان دو ماناجمنت، تكنيسيان دو كوميرسياليزاسيون اي دو كومونيكاسيون. ومن بعد اختاريت لو ان سي جي اكادير. ابخي j'ai choisi le ST de Souera, gestion des organisations et des destinations touristiques اللي هو شويه كينتمي للدومين ديالي. ابخي اختاريت الدار البيضاء، finance comptabilité gestion des entreprises et des administrations. و لو ان سي جي كازا. من بعد كنجي الاختيار اللي من بعد وجده finance comptabilité et fiscalité gestion des banques et assurance informatique et gestion des entreprises. من بعد كنشوفوا الاختيارات الاخرى فهاد البلاصه هادي. من بعد كيجي فاس عندي لو شوا ديال gestion des ressources humaines, gestion logistique et transport. بني ملال management logistique et transport. مكناس technicien de management. مكناس gestion de ressources humaines. من بعد كتجي وجده gestion logistique et transport. فاس technicien de management. وجده web marketing. مكناس technicien et commercialisation de communication. برشيد gestion logistique et transport. من بعد فهاد لا فاز الثالثه كنلقاو الاختيارات لكل من برشيد تكنيسيان دو ماناجمنت وجده تكنيسيان دو فونت سيرفيس كليون ستات لون سي جي دو ستات القنيطره لوجيستيك ترانسبور خنيفره métier du social et de l'animation socio-culturelle الدار البيضاء technique de commercialisation سالا technicien de commercialisation et des services أسفي technicien de management سالا technicien de management العيون technique juridique. après كنلقاو العيون métier de la logistique et de l'économie et de la finance. بيني وبينكم هذا الاختيار هذا اللي كاين في العيون صراحه زوين بزاف، عجبني هذا الشوا هذا، ولكن ما يمكنش ليا غنمشي للعيون. بالنسبه لي ما عندوش مشكل مع الحراره تما، ما عندوش مشكل في في المعيشه تما. حس ليه اختار هذا الاختيار هذا métier de logistique et de l'économie
اي دو لا فينانس اللي جامعه بزاف ديال لي برونش وزوينه بزاف. واللي ما بغاش راه نتوما اصلا خاصكم تختاروا، حاولوا انكم تختاروا لي فيليير اللي مناسبين ليكم، اللي كاينين في المدينه ديالكم، اللي مناسبين ليكم، باش ما باش ملي كنجيو في تثبيت الاختيار. مثلا هنا انا اختاريت اكادير. اكادير بحكم ان المدينه ديالي، من بعد الصويره، من بعد الدار البيضاء، وجده. يعني انا فاش غنجي نثبت الاختيار ديالي في لو موا 8، في 3 او بيان 4 لو موا 8. مثلا الى عطاوني الدار البيضاء، فهادشي كلشي اللي كاين لتحت من الدار البيضاء الا وجده وهاد الاختيارات كلهم تيتلغاو. تتبقى عندي غير الصويره اكادير. الا مثلا اختاريت يعني هاد لو شوا صافي، درت لي تثبيت واختاريت باللي قبلت هاد لو شوا هذا، فصافي كيتلغى كلشي. الا ما قبلتش ودرت الاحتفاظ بهاد لو شوا هذا، ولكن نشوف شي حاجه اخرى احسن، فكيبقى الاختيارات ديال الصويره اكادير نيت. من بعد صافي يعني كيبقاو دوك لي فاز ديال انك ديبوزي الدوسي ديالك في ليكول اللي انت اختاريتيها. ما تنساوش واحد الحاجه، انهم راه الوزاره مددات المده ديال التسجيل في هاد توجيهي بوان ام ا. حاولوا انكم تسجلوا فيه قبل من لو موا 8، يعني اخر اجل في لو 1 8. كنتمنى التوفيق للجميع، كنتمنى التوفيق لكم. بالنسبه لهاد لاباج هادي، ما يمكنش ان كاع تقريبا كلشي الناس غادي تسجلوا فيها، فهما كيقبلوا غير الناس اللي عندهم لي ديبلوم اللي هما طالبين، بحال لي بكالوريا بروفيسيونيل، لي ماشي كلهم وانما غير اللي عندهم كونطابيليتي، كوميرس، لوجيستيك، وباقي الشعب بحال ليكونومي، سيونس مات، و بي سي. هادشي تقريبا اللي كيختاروا. بالنسبه لهنا يعني كدير مؤسسه، ماشي ضروري انك دير المؤسسه، تقدر تخلي هاد لي فاز هكا. فهما كيعطوك هاد الاختيارات هادو كاملين هنا، كيكونوا كلشي هنا. انا اختاريت تقريبا 40، عندك من 20 حتى 40. بالنسبه لهذه اللي بقات مثلا كنجي هنا كندير هاد لو شوا، كندير اضافه. يعني فانا سبق ليا واختاريت. يحدد العدد الادنى للرغبات في 20 والعدد الاقصى في 40. يعني انا ديجا اختاريت تقريبا 40، فميمكنش يزيدوني هاد لو شوا هذا اللي بقى. هاد لي شوا هادو مثلا غنشوف لانسيجي بني ملال، غندير اضافه. لو استيم كناس مثلا غندير ليها اضافه. الى زادوكم لي شوا تقدروا ديروا العدد الكافي بالنسبه لكم نتوما. فانا صافي ديباسيت الليميت. هذوك لي شوا الاخرين كلهم اللي اختاريت فكيقولوا لي بلي لو غيز دي فوا عشوائي يعني بقى لي غير واحد تقريبا. غنشوف هذا اللي بقى، غنحيد هادو كاملين. نقدر نزيد مراكش لانسيجي مراكش اضافه. صافي، وهنا كنكون حددت لي شوا ديالي.
من بعد غادي ندوزو لهاد المرحله هادي، المرحله الثانيه اللي كيكون فيها تثبيت الاختيار. فمازال ما كاينينش، مازال ما لونصاوش لي زيكول اللي يقدروا انهم يقبلوكم. من بعد ما كتقبلكم شي ايكول فكدوزو لهاد لافاز وكديروا تثبيت الاختيار. والى درتو تثبيت الاختيار في هاد لافاز الثانيه، خاصكم ديبوزيو الباك ديالكم في المؤسسه اللي اختاريتوها في هاد لا دات، لو 16 لو موا 9. الا ما اختاريتوش وكتقلبوا على اختيار اخر فكيكون كاخر كاخر شوا. وغادي تقدروا ديبوزيو الدوسي ديالكم في هذا التاريخ هذا، ما خاصكمش تفوتوه في لو 39. صافي هادشي اللي كاين. كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، والى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه.